الدرة اللي في محيطات وأعماق، ياتي بها الشاعر لي خاطره راق، ولينظمها في حروف الرسالة، رسالته تحمل تحيات واشواق. الكرام يا مهل القيم والمبادئ، اللي مباديهم على روس الاشفاق، قوم لهم واعد معلي وصاعد، ولهم بعد ساعد وراعد وبراد، انشادهم ماجور معها السلامة، وبلادهم ملبوس وشموس وشراق، واجدادهم قالوا ونالوا وطالوا، واحفادهم زادوا على العهد ميثاق، واعدادهم حافت على كل عالي، وامجادهم طافت على كل الافاق. مسجلة ومدونة ومعروفة، امجاد تطلبهم ولا تطلب فراق، معطرة قبل النفل والخزامة، ومسطرة قبل الدفاتر والأوراق. الله هو اللي يوم قسم حباهم كل المراجل حين تقسيم الأرزاق، ولأنها في دورهم وين حلوا وبشورهم تنقاد معهم وتنساق. ما من قبول إلا من قبلها الله، ولا دخول إلا على باب ورواق، ولا فعول إلا لمن يحتميها، ولا حمول إلا لمن كان يطاق. حلياه يا شيخ الشيوخ المسمى، مجناك طيب وسرت للطيب سباق، شيخ بذل جهده ووجهه وجاهه، ولا علق البشت الحساوي بمعلاق، معطى وله همه وعصاب عمه، وعينه القمه في السما ذات الاطباق، ومحروم من خله وزله وذله، ولا عرف كلا ولا صابه ارهاق. دليل من دله تبين الادله، وعميل لا عمره تحايل ولا باق، وثقيل من ثقل عزومه ثقيله، وطويل من طوله يطول ان الاعناق، وجزيل في رده ومد وعده، وجميل في فن التعامل والاخلاق. عليه من صبيان يام النشامه، قوم علمهم بين الاعلام خفاق، من روس همدان الاصول العريقه، نعم المناصب والمناسب والاعراق. قوم لهم هاله وقاله وطاله، لا جاء نهار فيه يبسن الارياق، ويجي لهم هوله وصوله وجوله، انجاز من والتفت الساق بالساق. اهل الفعول المثبته بالادله، واهل خيول جياد صيلات وعتاق، الحائزه معهم على كل غاره، والفائزه معهم لياجات بسباق. ومن حوله الفريس قطم المحازم، محاوطين النافعيه بالاطلاق، عن قامته تلقى العسر كل قامه، والهامته يلقى القصر كل عملاق. قال تيبين يثمن كلامه، لا سابقه كلم ولا خاطره ضاق، طلايعه ما تطمع الا العادي، وبضايعه ما حولت كل الاسواق، وقرايحه لا عدت اللي يشوفه مدايحه، ما هي محاباه وانفاق، يحكم معانيها ويغلي ثمنها، وينقالها من طيب القول ما لاق، حتى تكون اغلى غلا يوم تبدي في سوقها، واحلى حلا يوم تنذاق. فرايد ما تصلح الا اليامي، ولا تليق الا على الشيخ ابو زاك. وعليكم.